اهلا وسهلا بكم. فيديو جديد، موضوع جديد وسوسيتي جديدة. كما وعدتكم مش تكون سيري على دي سوسيتي. كل سوسيتي لي زاكتيفيتي نتاعها شنو هما لي كاتالوج دي في انا شنو هما لي سوجيت اللي طارحينهم. هذا مش يكون فيديو الكونتوني نتاع لي فيديو نتاعنا. دونك نمشيو ديريكت للسوسيتي نيميرو 2. السوسيتي هذه تعرفوها كلكم ان شاء الله، اللي ما يعرفهاش كيف تبارتاج الفيديو مع اصحابك تو يولي يعرفها. دونك السوسيتي هذه بروكسيمايتي. نمشيو السوسيتي هذه عندها 3 فروع في العالم، فرع في تونس وفرع في فرنسا وفرع في دبي. نشوفوا اللي طبعا نتعداو باش نخليو هذه هيك باش نطيحو. السوسيتي هذه شنو تستعمل كم تكنولوجيا؟ عندنا الاندرويد، الاي او اس لي موبيل، تستعمل الوورد بريس فور ديفلوبمون، تستعمل ماجنتو، تستعمل سيمفوني. عندنا اللي بي ام موجوده، عندنا لونجلر جي اس، عندنا لازور موجوده، الكلاود معناها. عندنا عطاتني بيتي ستاتستيك، عندنا 11 ستاجير ايتي ريكروتي اون 2016 اي 13 ستاجير ريكروتي اون 2017، وان شاء الله السنه تاخو ما اكثر. وعلاش لا ان شاء الله تكون انت منهم لي زيديتيون هذه. كما قلت وفي فيديوهات سابقه زاده قلت لي مش لي سوسيتي كل نفس الميثود باش تبوستيلي ليهم، ولا تبعث جست ديريكت بار ايميل تحط السي في نتاعك والسوجي. لا، ساعات يفرض عليك شنو تعمل بالضبط. كل سوسيتي كيفاش. دونك السوسيتي هذه قالت لك عندك السي في ليتر دي موتيفاسيون تبعثهم لهم على ادريس stage@proximgroup.com. زاد معناها وشنو قال لك؟ قال لك في لوبجي تاع الايميل ما تنساش تنديكي الريفيرونس دي سوجي. حاجه اخرى، الماكس عندك الحق باش تختار 3 سوجي ما اكثرش. حاجه اخرى قالت لك الريسبونسابل دي ستاج بالطبيعه ما مش بالطبيعه ان شاء الله كي يختاروك vous allez passer un entretien في اللوكو عندهم غادي. عندهم اللي في تونس موجود بالضبط في سوسة في التكنوبول. بالطبيعة l'entretien قالك باش يكون entretien technique، entretien de modification avec le responsable de stage. باهي باش نحكيو توا على لي بروجي ليست الكاتالوج نتاعها بالضبط. عندنا 11 بروجي على الديفلوبمون موبيل. دونك فما دي بروجي على الاي او اس، دي بروجي على الاندرويد، ينجم يكون زاد بروجي يخدم الزوز تخدموا على الاندرويد وعلى الاي او اس. يكون عندنا 12 بروجي سو لي تيم اي بيزنس باش تستعمل فيهم التكنيك دي سيمفوني، ماجنتو، انجولار، ريك جي اس اكسيتيرا. وعندنا 8 بروجي باش تستعمل اي بي ام موبايل فيرست سويت، الجافا سكريبت، لي اونفان لي جو دي زو. وكي نفتحو هنايا نشوفوا دي زيكزامبل معناها ليست دي بروجي. كما قلنا نحن 11 سوجي كانوا على ديفلوبمون موبيل، وهذا من 11 سوجي. بار اكزومبل السوجي الاول باش تكون على الاي او اس. لوبجيكتيف تاع السوجي هو ريزيرفاسيون جيو لوكاليزاسيون اندور دي ريسورس. عندنا سوجي اخر زاد في سو لو تيم موبيل اللي هو ديفلوبمون دينا بلاتفورم دي ريكروتمون اون اندرويد. Troisième sujet زاد على الاندرويد يكون ديفلوبمون دين ابليكاسيون دو سويفي دي لا سونتي. عندنا مثلا نمشيو سوجي 11 اللي تشوفوا فيه هنايا يكون على الاندرويد وعلى الاي او اس. لوبجيكتيف دي سيت سوجي étude et conception et développement d'un module du chat. باهي حكينا على الموبايل او مازالوا ان شاء الله كما قلت لكم نعطيكم لي دوكومون نيسيسير. عندنا ذم كل سويجي ويوصف لك بالضبط شنو هو لوبجيكتيف نتاعو وشنو هما التكنيك اللي تستحقهم باش تخدموا بيه. مثلا عندنا كاتيجوري اي بيزنس.
مثلا سوجي 1 شنو يطلب منك conception et mise en place d'un connecteur Magento avec RPPIM. وعندنا سوجي بالسيمفوني 3 اللي هو plateforme d'automatisation de processus de recrutement. عندنا شوفوا عندنا بروجي اخر اللي هو بالسيمفوني 3 وبالرياكت جي اس اللي هو plateforme de suivi des carrières et des performances des collaborateurs. بطبيعة بعد كل ليست دي بروجي يعطي كل سوجي لي ديتاي نتاعو بالضبط. ولا دونك هذيك خليك الوقت باش تقرا بالضبط، تاخذ وقتك باش تختار السوجي اللي انت انتريسي بيه، لي تكنيك اللي تلقى فيهم روحك اليز لي تمتريزيهم بالباهي. هنا زاد ليست دي بروجي اس اس. عندنا ابليكاسيون الاولى اللي هي ابليكاسيون اي فيدباك. البروجي الثاني هو كونسيبسيون ديفلوبمون دينا انترفاس مونيتورينغ دو جيستيون دي كومبوزون ليب 10 ام كيو. عندنا باغ اكزومبل البروجي 8 اللي هو كونسيبسيون ديفلوبمون دينا بلاتفورم دي كراودفاندينغ اكسيتيرا. بليزيور سوجي بليزيور تيم، انت وشنو اللي تحب، شنو انت اللي ترتاح له تلقى فيه اليز انا اللي انت تري موتيفي بيه. دونك هذاك الشوا يعني عليه هكا نقرب لك لي ماكس هكا، خليك الكتالوج بحذاك واختار السوجي اللي يساعدك وان شاء الله بوستيلي لهم، وعلاش لا ما تكونش انت منهم. دونك وصلنا نهايه الفيديو. ما تنساش اذا ماكش ابوني في الشين تنزع بوطون سبسكرايب بالطبيعه باش يوصلك نوتيفيكاسيون على السوسيتي الجايه اللي باش نعملوا عليها ام فيديو، وتزيد تشجعني اكثر باش نواصل في الفيديوهات. ما تنساش زاده تعمل بارتاج فيديو باش يستفاد معك صاحبك اللي ما شافش الفيديو والا ما شافش كتالوج دي سوجي بور لا سوسيتي بروكسيمايتي. وبقى لي كنقول لكم على بروشين فوا.